انت راكي تدوري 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 حتى تشبعي الماكلة هذه. ما تجي تاكلي لقمة، كاش الشقوات اكثر من اللقمات. والله جبت دجاجه محمرة يا سيدي وريحتها تهبل، وجبت لهنا plat mélange فيه الروز وفيه البطاطا وفيه الاخر. عندي الهريسه، عندي الفرماج، وعندي الكسرة هذه تاع الغرب بنينه تسخف هذه اللي هكا. جا في راسي اختراع يا اخي، تعرفوني نشتي الاختراعات. شوفوا راح نديروا ابن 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 صوص. عندنا لهنا مايونيز، قولوا هي ماما انت ما تاكليش معايا الخلوطات هذو لا تمرضي. وعندي الهريسه هكا. كلهم واحد كهذا. ونزيد لها الكمون كيما هكا، ندير لها رفعه تاع كمون باش تاكلي الدجاج تاعك يجيك بنين هكا ويطلق البنه، وتخلطيها هاك هاك. ندور لكم عندنا دجاجه والداخل محشيه بالروز، عندنا plat mélange. ودركا بسم الله نذوقوا الساعة الخلوطه اللي درتها هكا. نحي البابا، قولوا هي، ونديروا la sauce اللي خدمتها هاك. واحد الريحة تهبل. ونزيدو، انا نشتي الصدر، ونزيدو الطرف كيما هكا ونقولوا بسم الله. ابن اصوص صراحة. نذوق الروز تاعو، نعرف بنين ونعرف لا. بسم الله. علاه طيبوا بالمسس؟ الله نحب قبل ناكل ماكله ما هي مسوسه ما هي مالحة. ولي سخفناه يسمح لنا. ماما مسكينه اليوم مريضه، la tension تاعها والقلب، كانت تضرب في les barres واحد les barres تاع l'arthrose، وهي تاكل الملح، انا نذري وهي تاكل، انا نذري وهي تاكل. قالت لها سترك ربي، والله سترها ربي، ما تاكليش جهة الملح. ها لك. كولي المسوس. هاكي انتيا كي تجي. انا ناكل الملح وانتي تاكلي المسوس، انا ناكل الشيكولا وانتي تاكلي والو. تعرفوا اللقطة؟ والله سيدي جدي ربي يرحمه اللي يقول لنا ماكله قمح وبنا ملح. ذوقت فيها هذه ماهيش اها مليح. La sauce هذه يا ماما مش في الخلاف. ها هذه كليها وحدة. والله بنينه ما نغرش بيك. ذوقي عاس ندير كيكة، ذوقي برك ذوقي. هذا سيدي اللي نشتي. ذوقي ذوقي وضري بالخبر، ما تشتيهاش ما ذقتيهاش تقولي ما نشتيهاش. ذوق هاك. ولا تحتمي لي. تحتمي كولي وقولي بنينه ولا ها la sauce بنينه مع الدجاج. هي مع الدجاج مليحة. جات بنينه، يعطيني مليار الف صحة. ها مليار. ها قلت لكم essayez وحاجه ما jamais كليتيها، essayez essayez ومن بعد احكمي عليها. 200 مليار. انا ناكل ونذري الملح، واش راح ندير الغالي؟ ما نقدرش ناكل حاجة مسوسه. بسم الله. دري دري حتى تطلعي انت. واش يسخفوني هذوك اللي يهزوا كيما هكا الفلوس. هكا تسخفتوا ليها الجيزة. ندير الهم ما نقدرش، انا لازم ناكل هك، ما نعرفش ناكل هك. زين مساروا علي ديروا هكا، ياكلوا هكا. هاكا. ديروا له هكا. كل كل انت. كل انت. الله يهنيك. عاد انت ولا غنشبك. تقول كليت وانا قلت له. علاش سخفناها يسمح لنا. قد ميتك قالت لكم يسخفنا يسمعنا هاي لقمتكم. هيا السلام عليكم.